السلام عليكم ورحمة الله. المهم هذا هو واحد ال message رئيس تاع الوداد اللي هو يتمنى هذيك التصاور المحروقين ديال الجمع العام، ودير كاميرا فوق منهم والكاميرا فوق منك انت، وباش تشوفوا رد الفعل ديالهم، وزعما حياحه وانت باغي مصلحة الوداد وما خايبين. حنا راه عارفين المنخرط في المغرب، منخرط هو عبارة عن حياح كياكل غريبة، باغي يدخل داكشي اللي مخلصو، خاصو يدخل اكثر منه، واللي ما لقاش فين يدخل فلوس كيقلبها التحياحيت. حنا عارفينه الا ما رحم ربي، اغلبية ديالهم الحياحه وباغي يتمسطحوا وباغيين يخونوا، هادشي عارفينه. ولكن انت كرئيس، انت اشنو عطيتي دابا للوداد نهار جيتي؟ كتبقى تقول لهم انا ديك الكلاشات، انا مارس التيونين دوش كاتالوج زعما راه باش، وكيتبعوك شي واحدين مساكن عزلهم هاد اللغة هادو كيمجدوا فيك، وباش دوك في وسط المونديال بقيتي تقول لهم انا شهر 5 وجمعتي اللغة ودوزتيها، شديتهم شهر 5 وجبتي دابا تشد 10 مليون رونس وجيب الواسطي، جيب الصبار الشاطئ ديال الفراقي، جبتي ديك لاميرات الله ما كيعرف تيباسي كره يلعب، جيب الشياطه جبتي. والمغرب كامل عارف بلي الوداد عندهم اضيره ضعيف، كلشي عارف مفيدة وبوش عندنا جوج كوارث طبيعية وكلشي عارفهم الا انت ما جبتي. اشنو جبتي في بلاصتهم شي حد؟ داك العام لعبنا بداك العام درنا بهم الكوارث، وهاد العام نلعبوا بهم اش غنديروا بهم؟ المدرب شكون جابو دابا اللي كنتاقوا فيه كاملين؟ انت واش هذاك مدرب انت بالك سميت الوداد؟ واش من مكوينه بن هاشم؟ راه بزاف ديال الاخطاء، راه كاع هادشي اللي فيه الوداد راه فيه بسبب نتايا. راه كتجيب مدرب تاع السواق، جبتيه سينيتي ليه عامين، مع من تشاورتي؟ كيفاش فكرتي فيها؟ تخيل هذا كان مساعد مدرب في وقت النصيري، تجبتيه مدرب شنو من palmarès عنده؟ وداك البراد اللي لاصق فيه شنو كان كيعمر ليه شيشة في خريبكه، جبتيه شنو من ديبلوم عنده؟ بلاد بكل واقعية تبقى تسرح حنا جوج بلغه الفرونسي زعما التقاليد digital. حنا كابتن ماجد تهضر معنا digital، هضر معنا خويا الالقاب، جيبها فرقه مزيان صحيحه وخليها تدي الالقاب، وداك الشيء ديال ال digital ما باغينوش حنا، ديك الهضرة خاوية مؤسسة وداك الشيء خليه للاخرين. الاخر تا هو جاوب واحد تاع الفرونسي، صافي تصبوا على عباد الله، تلقاو بنادم مكلخ كيتبعكم في رايكم. ترى الوداد شي الوداد انت راه باش غادي ما غادي تمشي مع نتحداك ندير شي لقب الوداد في العهد ديالك انت، ما غادي حتى شي لقب، والايام بيننا. واللي بقى بن هاشم زاد جوج ماتشات اخرين راه غيزيد ديك النقاط، راه ولينا بحالنا بحال الفرقة اللي لعبنا معاهم، ماشي نجيبوا ولاد دربنا نلعبوا مع بن هاشم يخاف منهم ويرجع لهم اللور. السلام ورحمة الله.